بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده على ال disease of punched out lesions اللي هو المنظر الاكس راي اللي احنا شايفينه قدامنا دي يا جماعه، اللي هي المالتيبل مايلوما. الليرنينج اوت كام بتاع المحاضره دي لازم نعرف الاكزاكت باثولوجي بتاع المايلوما والديفرنشال دايجنوزس، واحنا كجراحين when do we interfere as orthopedic surgeons ودورنا ايه في الهيماتولوجيك malignancy دي. بالنسبه للمالتيبل مايلوما، المالتيبل مايلوما از تيومر originating in bone marrow، بنسميه مالتيبل مايلوما، بلازما سيل مايلوما، بلازما سايتوما، دي الاسماء القديمه. النيتشر بتاعه جاي منين؟ in 1% في الادلتس في الاوردر than 50% بيحصل حاجه اسمها مونوكلونال جاموباثي of unknown significance، نوع من انواع الباثولوجي اللي بيحصل في الجاما جلوبولينز اللي بتبقى produced بالبلازما سيلز. each year about 1% of such MGOS هو المونوكلونال جاموباثي will progress to myeloma. ايه اللي بيخليها تبروجريس؟ اللي بيخلي الام جي او اس المونوكلونال جاموباثي ده يعمل مايلوما؟ ده كلام كتير قوي قوي بيتكلم فيه على السيجنالز وحاجات جينيتك هنعرفها في المحاضره. يبقى عباره عن نوع من انواع الباثولوجي بيأفكت المونوجلوبولينز، بتبروجريس بعد كده لبلازما سيل ديسكريزيا وبعد كده تعمل مايلوما. يعني الخلايا اللي بتطلع الحاجات اللي ربنا خلاها بتبدا تبروجريس لابنورمال بيهيفير وابنورمال باترن. السوليتري مايلوما is a clinical variant considered to represent an early stage of myeloma. يعني ال early stage of myeloma بيسميها البلازما سيتوما او بيسميها السوليتري مايلوما. During the course of the disease المايلوما cells زي ما احنا قلنا بتacquire an increasing number of structural and numerical chromosomal abnormalities. دي بس للتذكير ان blood stem cell بتطلع myeloid stem cell، بتطلع مايلوبلاست، وفي سيل لاين تاني اللي هو الليمفويد اللي بيطلع ليمفوبلاست، بيطلع بي ليمفوسايتس وتي ليمفوسايتس. البلازما سيلز بتطلع البريكورسور بتاعها هو البي ليمفوسايت. ده طبعا البلازما سيل ديسكريزيا، يعني البلازما سيل بروليفريشن ابنورمال من البي ليمفوسايتس بتطلع بلازما سيلز اللي هي بتبروديوس الامينوجلوبينز. بس عشان نتذكر ايه اللي بيخلي البلازما سيل تخش في الديسكريزيا وتعمل جاموباثي هنعرف دلوقتي. ده طبعا منظر السيجنت رينج ابييرنس اللي هي الاكسنتريك نيوكليوس المشهوره بتاعه البلازما سيل. الانسدنس بيبقى احنا فهمنا ان المايلوما ده تيومر طالع من البون مارو، طالع من البلازما سيلز اللي هي جايه من البي ليمفوسايتس، وطالع من حاجه اسمه ام جي او اس يعني مونوكلونال جاموباثي. هنعرف دلوقتي جاي منين. والمونوكلونال جاموباثي ده اللي بيخلي البلازما سيلز تبقى تتغير في البيهيفير في النمبر بتاعها. الانسيدنس بتاع المالتيبل مايلوما more than 40% و more than 40 years و more common in males, twice in blacks, it is the most common benign tumor او primary انا اسف malignant tumor. يبقى الموست كومن برايمري malignant tumor مش احنا اللي بنشوفه، الهيماتولوجيست هم اللي بيشوفوه. الانسيدنس طبعا is 6.6 per 100,000 for males. يعني الارقام دي بس عشان الاحصائيات العالميه، وفي اليونايتد ستيتس مش مختلف قوي عن كده. يعني it's not a common disease, however it's the most common primary malignant bone tumor. الباثوجينيسيس بيبقى genetically determined زي ما احنا قلنا. الاميونوجلوبولينز عباره عن البلازما سيلز تطلع اميونوجلوبولينز. اميونوجلوبولينز are composed of heavy chains and light chains. heavy chains اللي هي الجي والاي والام والاي والدي، واللايت chains اللي هي الكابا واللامدا. بتبقى ريليتد لحاجه اسمه رانكل اوستيوكلاستوجينيسيس هنعرف دلوقتي، او تيومر نيكروز فاكتور انهبيتور. هنعرف الكلام ده دلوقتي لما نشوفه، بس نبقى عارفين ان الباثوجينيسيس ريليتد للحاجات اللي احنا قلناها دلوقتي. ده منظر الاميونوجلوبولين عشان نفتكره بس، اللي هي بروديوس باي ذا بلازما سيل، الهيفي تشينز واللايت تشينز اللي هي الكابا واللامدا. ايه بقى القصه؟ due to genetic disturbances المايوما سيلز بتقلل الاوستوبلاستيك برودكشن بتاع الاوستوبروتيجرين. هو to know the pathophysiology is very important to learn that osteoblasts produce two components. One of them بينهبت الاوستوكلاستيك activity and the other بيستيميليت الاوستوكلاستيك activity. يعني الاوستوبلاست بتطلع حاجات بتنشط الاوستوكلاستس وبتطلع حاجات انهبت الاوستوكلاستس. اللي بينهبت الاوستوكلاست اللي هو الاوستيوبروتيجرين، ده بينهبت الاوستوكلاستس. اللي بينشط الاوستوكلاست بيشتغل على ريسبتور موجود على الاوستوكلاست، الرانكل، اللي هو بيسموه ريسبتور اكتيفيتور اوف نيوكلير فاكتور كابا بيتا ليجند. مش مهم قوي الاسماء، المهم نعرف ان في حاجه بتستيميليت الاوستوكلاست وحاجه بتنهبت الاوستوكلاست. المايلوما سيلز بتزود الاوستوكلاستيك ريزوربشن، بتزود الاكتيفيتي بتاع الاوستوكلاست. So it inhibits the formation او the production of osteoprotegerin
اللي هو مش كويس عشان osteoclasts and stimulates the formation of the rankle اللي هو receptor activator of nuclear factor kappa، وده بيبقى له ريسبتور على الاوستوكلاست، بيزود الاوستوكلاستيك نمبر اند اكتيفيتي، وبالتالي بيزود الاوستوكلاستيك ريزوربشن. ازاي بيحصل الكلام ده؟ It's not very important. It's a complicated process. If you want to understand it in a simple way, the myeloma cell binds by a syndican, a certain glycoprotein that acts as the receptor for type 1 collagen. وده دلوقتي used as a marker for myeloma. Through this transmembrane glycoprotein, it controls the formation of the osteoprotein and the formation of the rankle. So it releases potent osteoclastic activator through this glycoprotein. To summarize, the myeloma cell decreases the production of the osteoprotein and increases the production of the rankle. This is the osteoclast. Osteoblasts release substances, the osteoprotein and the rankle. The osteoprotein is decreased, the osteoclasts تبقى activated لما الاوستوبروتيجرين is decreased. التيومر نيكروزس فاكتور اللي هو الاسم الثاني بتاع الرانكل هو ده اللي بيبقى increased، اللي بيسموه تيومر نيكروزس فاكتور ليجند. Affected bones, myeloma arises primarily in bones that contain red marrow, and therefore the exoskeleton is most commonly affected. However, no bone is exempt from involvement. Skeletal involvement distal to the elbow and knees occurs in only 10% of cases. Multiple myeloma occurs in almost all bones, in the skull, in the spine, in the ribs, in the lumbar spine, the pelvis, in the upper limb, in the femur, in the knee. It occurs in almost all bones. So whenever myeloma cells start to increase osteoclastic resorption, they displace other normal cells in the marrow. So myeloma causes refractory anemia, not an ordinary type of anemia, thrombocytopenia due to displacement of the platelets. Osteoclastic resorption leads to hypercalcemia, and whenever plasma cells produce immunoglobulins in large amounts, this will lead to a hypergammaglobulinemia. It is disease of red marrow, as we just said. There is metaplasia of yellow marrow of long bones. There are abnormal globulins, and lately, as any pathology or as in chronic pathology, this leads to amyloidosis or chronic degeneration. The kidneys are affected mainly because of the secretion of or excretion of the immunoglobulins in the kidneys. The abnormal proteins are toxic to the kidney, what we call a myeloma kidney. There are many casts which block the renal tubules. The disease leads to renal ischemia, nephrocalcinosis, stones. Kidneys are very affected by the myeloma. Clinical picture of the myeloma is pain, which starts as mild transient pain, worse during the day, and becomes worse during the night. It's a progressive disease. It's very famous to know that any old age man with a back pain, you should consider myeloma. You should put it in your mind. Therefore, multiple myeloma may masquerade sciatica or low back pain. There's usually malaise, fatigue, weight loss, and low-grade fever sometimes. A low back pain or sciatic pain will be accompanied by neurologic symptoms, aggressive cases. Rarely there might be a pathological fracture, refractory normocytic normochromic anemia. So remember, an old age man complaining of low back pain, sometimes sciatica, night pain, refractory anemia, you should raise the diagnosis of a myeloma in your mind. There might be some eye changes due to abnormal proteins and organomegaly also. بالنسبه لللابز احنا لسه قايلين باثولوجي، وبالتالي هيبقى في انيميا وثرومبوسيتوبينيا واميلودوزس. اليورينال بروتينز ار اكسكريتد، ما هو لما البلازما سيلز بتطلع immunoglobulins، الميونوجلوبولينز بتنزل في اليورين، فبيحصل انكريز في اليورينال بروتينز وبتبلوك الرينال تيوبيولز، تعمل كدني انفكشن. one of the most important proteins اللي بتبقى اكسكريتد في اليورين اللي هو البيتا 2 مايكروجلوبولين. والسيرم الكتروفوريسيس هنفهم دلوقتي هو عباره عن ايه. السيرم الكتروفوريسيس اللي هو البروتين الكتروفوريسيس اللي هو معناه ان احنا بنشوف البروليفريشن بتاع البلازما سيلز بتاع الاميونوجلوبولينز، ان التيومر بيسبلاي او بيبروديوسز سبيسيفيك type of immunoglobulin associated with that particular plasma cells. ايه نوع التايب بتاع الاميونوجلوبولين؟ mainly بيبقى الاميونوجلوبولين G، less common ال A، less frequently D، ورarely الاي جي ام والاي جي اي.
كاركترستيكلي كمان السيرم البومين والجلوبولين ريشيو ار ريفرست، لان في increased او high concentration of the globulin، وبالتالي السيرم البومين جلوبولين ريشيو تبقى ريفرست، ما تبقاش نورمال. ده منظر الالكتروفوريسيس، البومين جلوبولين ريشيو تبقى ريفرست وفي increase certain gamma globulin زي ما احنا شايفين. بس لازم نحط في اعتبارنا ان المونوكلونال جاموباثي ده occurs in other diseases زي lymphoproliferative disorders زي solitary plasmacytoma، certain types of macroglobulinemias وفي malignant lymphoma. مش معنى ان في monoclonal gammopathy this is diagnostic for myeloma. لا, by itself it's not diagnostic because there are other syndromes which cause the same manifestation يعني. بالنسبه لموضوع اليورينال بروتينز بس it's important to know that myeloma cells produce immunoglobulins in large amounts which are excreted in urine. البنز جونز proteins, the coagulum of proteins that coagulate after 1 hour or 1.5 hours, it's not specific for a myeloma. It might occur in other kidney diseases. Urinary globulins are more specific, and the most specific are the cryoproteins. انواع البروتينات اللي بتنزل في اليورين يعني. So there are many manifestations or there are many investigations to diagnose a myeloma. diagnose myeloma ازاي؟ في major criteria و minor criteria. Major criteria the tissue diagnosis biopsy او لو البون مارو فيه plasma cells more than 30% والelectrophoresis. Minor criteria is lytic bone lesion, punched out lesion احنا شفناه في اول محاضره، او lower values of serum levels of immunoglobulins او serum levels او lower values of serum levels. وات ليست 1 لازم يكون في 1 كرايتيريون، 1 ميجور كرايتيريون و1 ماينور كرايتيريون عشان نشخص المالتيبل مايلوما. راديولوجيكالي طبعا توكرز في الريبس وتوكرز في اللونج بونز، بيبقى فيه لاسي لايك اريز اوف بون ديستركشن، وفي الفلات واللونج بونز بيبقى فيه اندستريال سكالبينج اوف ذا انر كورتيكال ليجنز. ده منظر ليتيك ليجن بانش اوت ليجن في الابلفس. however you can argue that this might be a metastatic lesion or a lymphoma. ده الكاركترستيك بانشد اوت ليجنز بيسموه الراد بيتن، كانه واحد كل العظم باسنانه كده بالظبط. ده كاركترستيك ابيرنس في الريبس. ده بقى في السكال فيري كاركترستيك. وده برضو في الفيمر. ده كوزنج باثولوجيكال فراكشر في الهيومرس. البون سكان increased uptake is occasionally secondary to hyperemia. البون سكان بتبقى cold في المايلوما، however sometimes تبقى hot. ليه cold؟ عشان بيبقى فيه replacement of normal mono by the myeloma tissue. So the bone scan might be cold and sometimes hot. ده برضو في السي تي بيبين قوي الليتيك ليجنز والبانشد اوت ليجنز في السي تي، وبان كمان في السباين كليرلي. في نوع يعني نيو تايب اوف بون سكان for diagnosis of multiple myeloma. It's not very important, and whole body MRI can diagnose the multiple myeloma, and the PET scan is very important. ال MRI بيبان ازاي؟ on T1 بيبقى hypo intense، و T2 بيبقى فيه high signal intensity، تبقى لو في تي 1 وهاي في تي 2. ده منظر البانشد اوت ليجنز في الديستال فيمر. ده برضه منظر السي تي والليجن عمل كولابس اوف ذا فيرتبري. بالنسبه للمالتيبل مايلوما because it occurs في الاولد ايج، كم بما ان الاولد ايج عندهم فاتي تيشو كان ماست دايجنوزس، الفات سبريشن ممكن يساعد قوي في الدايجنوزس بتاع المالتيبل مايلوما. يعني الفات سبريشن يساعدنا في تشخيصها. البيت سي تي از فيري امبورتنت، وعباره زي البون سكان بس بيعتمد على الفلور دي اوكسي جلوكوز اللي هو انكلودد في الورك اب بتاع المايلوما، از فيري امبورتنت دلوقتي في الدياجنوز بتاع المايلوما. ده منظر الام ار اي بيبقى لو. ده منظر الفات سبريشن اللي احنا قلنا عليه بيبقى فيري هاي، ان الفات هنا المارو اسود اللي هو سبريسد، وهنا يبان الليجنز فيري كلير. It's very important to know بس عن حاجه اسمه sclerotic multiple myeloma، اللي هو اصل sclerotic lesions when mixed with lytic lesions are rare in myeloma، بيسموها sclerosing myelomatosis. الموست يعني في سندروم اسمه POEMS just to know ان في نوع من انواع المايلوما رير بيبقى فيه سكلروزس بدل ما يبقى فيه لايسز. الباثولوجي بتاع المايلوما سيل عباره عن ايه؟ جروس بتبقى فلاشي وايت فيري فاسكولار تيشو. جروس ابيرنس از نوت دايجنوستيك فور مايلوما. المايلوما كاركترستيك بتاعها هو extended sheath of plasma cytoid cells، ويبقى فيه abnormal appearing plasma cells with round nuclei. في طبعا هايبركروماتيزم وفي dense nuclei وكورس كروماتين، all the criteria of malignancy and can be revealed by electromicroscopy. بيبقى فيه بليومورفيزم زي ما احنا قلنا، الكرايتيريا بتاع malignancy plasma cells بس فيها بليومورفيزم multiple nucleation. differential diagnosis بينها وبين اللخبطه طبعا من اي old age patient عنده pain وعنده lytic lesion. We should think of a metastasis, lymphoma, myeloma, or primary sarcomas and other metabolic lesions that might cause pain and lytic lesions زي الهايبرباراثايروديزم ما ننساهاش. طبعا الجينetics في ناس بيتكلموا عن كروموسومال ترانسلوكيشنز وانكوجين اوفر اكسبريشن.
الستيجنج في ست ستيجنج سيستمز دلوقتي طالعه زي الديوري سالمون، ويعتمد على النمبر اوف ليجنز عشان نعرف مين البرو بروجنوزس ومين الجود بروجنوزس. بالنسبه للكومبليكيشنز طبعا باثولوجيكال فراكتشرز وانيميا وثرومبوسايتوبينيا وهايبردسكاسيتي ورينال افكشن sometimes renal failure. التريتمنت از مينلي كيموثيرابي بيس فوسفونيتس ستيم سيل ترانسبلانت بون مارو ترانسبلانت راديوثيرابي. التريتمنت مش بيجي عندنا، احنا بنتدخل مينلي لو في محتاجين نعمل بروفيلاكتيك فيكسيشن او فيكسيشن اوف باثولوجيكال فراكتشر او ارثروبلاستي اند ريرلي بالياتيف ريسكشن. يعني ممكن نعمل سيمنتد نيل زي ده، ممكن نعمل نيل عادي في باثولوجيكال فراكتشر، ممكن نعمل سكند جنريشن نيلينج زي الفيمر، ممكن نعمل بالياتيف ريسكشن او هيوج مايلوما ليجن، ممكن نركب ارثروبلاستي على حسب النيتشر بتاع الليجن والسايز بتاعه. الريلابسز usually take place duration of remission، يعني الفتره اللي البيشنت فيها disease free is very important وبيتعالج بالتارجت جين ثيرابي. البروجنوزس بتاع ال 5 year survival 35%. It's an aggressive tumor. Younger age is better. Single lesion has a good prognosis. Resolving lesions that respond to the tumor is a good prognosis. The prognosis is worse in old ages. Multiple lesions لو في multiple relapses more than 7 lesions لو معاه respiratory manifestations. كلمه صغيره عن بلازما سايتوما اللي هي 5% والمالتيبل مايلوما، يبقى معاها نيجاتيف سيرم ويورين الكتروفوريسيس وعلاجها من الراديوثيرابي. تيك هوم مسج من المحاضره دي يا جماعه، لازم نعرف ان باك بين in an old aged man والانيميا you should suspect myeloma. refractory anemia is a sign of myeloma برضه. والcommonest the commonest bone tumor والsurgery is not the mainstay. علاجها مين يبقى كيمو راديو. And please remember that you never open a myeloma lesion because it's very